السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي اسمها ديزات اندلس. في البدايه حاب نذكركم تشتركوا في قناتي وتفعلوا الجرس وهكذا يلحقكم كل جديد من عندي، وما تنساوش تدعموني بلايك تشجيعي وهكذا تلحق لا فيديو الاكبر قدر ممكن من المستفيدين وتعمل فائده بحول الله. الناس اللي جديده ولاول مره تشوف فيديوهاتي نقول لكم مرحبا بكم وان شاء الله تستفادوا من هذه الوصفه. اليوم جبت لكم وصفه طبيعيه بالنسبه للناس اللي تعاني من السعله ولا كاين الناس تقول الكحه، سواء الناتجه عن البرد او الحساسيه، وما نقولش يعني غير الخفيفه وانما حتى الحاده راح بحول الله تزول. ما نطولش عليكم، يلا ندوزو للمكونات وطريقه الاستعمال. راح نحتاجوا لهذه الوصفه كاس تاع اتاي، يعني مقدار نص كاس تاع اتاي راح نصفوه بالسكر، ونفس الكاس اللي نستعملوه للسكر واللي نصفناه راح نستعملوه ونصفوه بالخل، يعني نعمروه للنص فقط ما يكملش حتى للفوق. من بعد نخلطوا هاد المكونات حتى يذوب السكر في الخل، ومن الاحسن نخلوهم يباتوا ليله واحده ومن بعد باش نتناولوهم. اما عن طريقه الاستعمال راح ناخذ مغرفه صغيره تاع قهوه في الصباح ومغرفه اخرى في المساء، والثالثه راح نتناولوها قبل النوم بدقائق. يعني هذه الوصفه خلوني نقول انه المكونات متواجده في كل بيت ومتوفره في كل بيت، يعني متواضع ولا كما يقولوا السكر ما كاش ناس ما عندهاش، وحتى الخل يعني كامل الناس عندهم هذه المكونات. اما النتيجه راح نخليها لكم نتوما تحكيوا عليها في التعليقات، باسكو انا مجربتها والحمد لله ونجحت لي، وفي النهار الاول يعني ما طولتش كامل فيها. وكما نقول لكم والله حتى الادويه ما وليتش نستعملهم لي سيرو باسكو هذه سريعه جدا. هكذا نقول لكم احبابي وحباباتي لحقت نهايه لا فيديو هذه، ان شاء الله تكون عجبتكم وتستفادوا من هذه الوصفه، وما تنساوش تمدوها للناس اللي تعاني من هذا المشكل، وهكذا بحول الله تكون في ميزان حسناتكم. ما تنسونيش من جميل دعائكم. نقول لكم تهلاو في روحكم وتهلاو في صحتكم وصحتكم النفسيه. سلام.